بزاف راهم باغيين يجوا لبيلباو اقليم الباسك، اللي راه دايرها في باله يجيب معاه دراهم، وقبل ما يجيك خاصه يدبر كريه من البلاصه اللي راه فيها، يدبر كريه. والكريه هنايا في بيلباو ولا اقليم الباسك en général التاليه خربه 300 350، ماشي piso ماشي appartement، chambre باش دير حسابك. ما بغيتش نهضر بطريقه واحده اخرى باش ما تفهمونيش faux. بزاف ناس راهم يرقدوا برا. علاش راهم يرقدوا برا؟ بسبب هذوك الناس اللي راهم يديروا فيديوهات، ما تلقاهمش في اقليم الباسك، ما تلقاش même pas عايش في اسبانيا، تلقاه في الانجليز، تلقاه في فرنسا، تلقاه في ايطاليا، يهضر لك على بيلباو واقليم الباسك. علاش؟ parce que سمعها. كاين جمعيات واه، ولكن الجمعيه ما تعاونكش من نهارك، الجمعيه ما تعاونكش غير توصل. الجمعيه ما تلقاهاش تقارع لك في station تاع البيس ولا في station تاع ال train. الجمعيه دروك راهم مبلعين، راهم complets، ما كاش les rendez-vous على 3 شهور، على 3 شهور يبيتوك 3 ايام الا عندك الزهر، ويعطوك واحد الترخيطه اللي تقعد تفطر بها وتعشى بها وتتقهوى بها مع الصباح، واحد la carte، وتزيد 3 شهور واحده اخرى باش يديروا لك شهاده سكن. هذا الا عندك الزهر. ولهذا الانسان يدير حسابه. بزاف ناس راهم يرقدوا برا، كاين اللي دايرين تشابولات. شنو ولا تشابولات؟ دايرين les tentes بال plastique، هذه هي التشابوله. الواحد ما يغامرش. انا كون سمعكم دروك les audios الا ما تاثرتوش. المهم اللي راه دايرها في باله على بالي بلي غادي معمم، ولكن ما يديرش عليا حتى نهار اللي يجي هنايا ويشوف تما قال واه سيد احمد، تما تفكرني شا قلت لك. صاي الا راك تخمم فيها صديقي، ولا راكي تخمي فيها وما عندكش دراهم، même يكون عندك دراهم، كاين بزاف ناس اللي عندهم دراهم ورقدوا برا. خاص الانسان يدبر كريه، الكريه هي الاولى ومن بعد سهله، الكريه ثم الكريه ثم الكريه. راك في اليكونت، راك في اي بلاصه راك باغي تطلع للفوق يا خويا، دبر كريه من البلاصه اللي راك فيها، دبر كريه. كاين Milanuncios، كاين Wallapop باش ما تنغبنش. والكريه هنايا 300 350 بلا شهاده سكن، بدون شهاده سكن، chambre، وخطره تلقاها مع واحد. ولهذا الانسان دير حسابك خويا، دير حسابك، ما تخليش الناس يضحكوا عليك، ما تخليش الناس اللي يجي يضحك عليك. شوف شحال من واحد هنايا دايرين les فيديوهات يضحكوا على الناس، غير توصل لبيلباو يديروك شهاده السكن، روح طلع لبيلباو يديروك شهاده السكن، روح طلع لبيلباو يديروا لك، كاين جمعيات اللي يعاونوا. والله لا راكم غالطين، قسما بالله لا راكم غالطين، وحرام عليكم تتحاسبوا عليها. والله العظيم الا خلصت فيكم، تخلص فيكم هاد الهضره هادي، تدمروا في ولاد الناس. مانيش نقول لكم باللي ما كاش جمعيات ولا ما تجيش ولا، ربي يسهل عليكم، ربي يعاون اي واحد، ولكن دير حسابك، جيب معاك دراهم باش ما ترقدش برا. خاطر الانسان كي يبدا يرقد برا صاي يبانوا له الصوالح، تكره اوروبا، تبان لك على البلاد، تبان لك على الخيانات، تبان لك على بزاف صوالح. ولهذا الانسان دير حسابك خويا، وانت اللي راك تقدم comme quoi راك تقدم المعلومه، راك حاسب روحك تقدم المعلومه. اروح لبيلباو هنا وشوف، اروح الاقليم الباسك وشوف، كي تهضر لي منا انت حيلك من ارض من الواقع، ماشي تدمروا في الناس على ريسانهم. السلام عليكم. مال واه واه صاي ما كاش مشكل. كاين كرا والو دار ولا بيت. ها والله راني داير فيديو على الكرا. ها شو قال لك هضر وسمع الفات. راني داير فيديو تبغي من وين تاك تحوس على الكرا؟ روح وروح صح. والله لا عنده مده راه في pensión ما بيش كي تعيطوا لها. كشغل اوتيل كبير 400 اورو لا شهاده سكن لا والو. 400 اورو لا شهاده سكن لا والو مع 40 بنادم. لو كان لجا hôtel pension يعيطوا له، فهمتني؟ قال لك هضر واسمع الفال، قسما بالله هذا ويجي. سقسينا على الكريه في وجهكم، سقسينا على الكريه في وجهكم، كاش كريه؟ ما كانش. هذه habitation، ما habitation تقدر هكا واحد يدبر لك من هكذا، تدخل مع الناس تشبكها معليش، تصبر ساكن مع 40 بنادم معليش. mais appartement الناس اللي راهي تحوس تجي مع العائلة، الناس تحوس تجي مع عائلتها مع مرتها ولادها، والله لا c'est grave. هاد الناس اللي تقدم المعلومة، كونك راجل شوية، كونك زعيم، وكون عندك شخصية. واش غادي تربح؟ واش غادي تربح؟ قول la vérité شكاين. شفت فيديوهات تاع الناس يهضروا، كمل الفيديو حتى التالي وحكم، كمل الفيديو حتى التالي وحكم شكاين ما كاش. ماشي انت عايش لي في الانجليز ولا اخر عايش لي في فرنسا تهضر لي على بيلباو وانت ما على بالكش. روح لبيلباو دير شي سكر، تلقاهم في station تاع البيس يقرعوا لك. لا ماشي كيما هاكا، والله ما كيما هاكا. علاش؟ على جال سنتيمات. عيب عليكم والله العظيم. ما بغيتش نقول لكم زعما ماكمش رجال، انت حكم على روحك، تحكم على روحك. ومعليش تبغي تجي لبيلباو ما كاش مشكل، ونرحبوا بك باش تشوف بعينك، باش تشوف بعينك انت اللي راك تقدم المعلومة، سواء راك في اسبانيا في بلاد في مدينة واحدة اخرى ولا راك خارج اسبانيا. تبغي تجي لبيلباو روا عندي ونديك للبلايص. انا باش نصور لك ما نصورلكش هاد الناس كي راهم يرقدوا، باش نصور لك التشابولات سواء هنا ولا في سان سيباستيان ولا في فيتوريا، كيف كيف كاع اقليم الباسك راه كيما هكا، الناس راهي ترقد برا. انت اللي راك تقدم المعلومة، راني باغيك رواح عندي، اكتب لي في الخاص ونديك تشوف بعينك، نديك تشوف الناس كي راهي ترقد برا بعينك. كونك راجل وما ارواح وشوف بعينك وقدم المعلومة. ماشي ما على باليش انايا تشوف ناس تما الى هذاك قدم معلومة خاطئه انت تتبعه. علاش الناس راهي ترقد برا؟ بسبابكم. وعلاش داروها 3 شهور ما كانش les rendez-vous؟ بسبابكم. وعلاش على 6 شهور 7 شهور 8 شهور يديروا لهم شهادة ساكن؟ بسبابكم. فهمتوا؟ كانت شهرين يديروا لك شهادة ساكن، راهي 6 شهور ولا 7 شهور ولا حتى العام. كاين اللي عام راه يقارع برا، اقسم لكم لا كاين اللي عام راهم برا ومازال عام راهم برا ومازال. علاش؟ لماذا؟ كونك راجل، كونك راجل الزعيم، ما تقصرش باللي راك تقدم معلومة وتبغي الناس اللي ترقد برا والناس اللي. كونك راجل وزعيم وقدم الصح، ما تعرفش حاجة ما تقدمش. انا راهم يسقسوني على فرنسا، راهم يسقسوني على البرتغال، راهم يسقسوني، ما نعرفش. عندي معلومات ولكن ما نمدهاش، نقدر نغلط. نقدم المعلومة على فرنسا كي نكون في فرنسا، نقدم على المعلومة على البرتغال كي نكون البرتغال، روح ونسقسي. كيما هذاك حسين الوهراني، حسام الوهراني، راح البرتغال وجاب لهم المعلومة، راح الموقع déplacer، déplacer. انت تبغي الحراقه déplacer وجيب لهم المعلومة. ربي يهديكم.